أستاذ عمر، هل تلمس أن هناك مشروعا ثقافيا كرديا؟ نعم، هناك بوادر حقيقة. المحاولات لم تتوقف على الإطلاق. يعني دائما كانت هناك مجموعات من المثقفين يكدحون بقدر استطاعتهم أن يكونوا جمعية أو مجموعة ثقافية، يصدروا مجلة أو جريدة من هنا وهناك، ولكن كلها كانت محاولات على طريق التراكم نحو المشروع الثقافي الذي نراه في هذه الأيام بعد المؤتمر التأسيسي لاتحاد الكتاب الكرد في سوريا. طبعا هذه المقدمات أكيد هي بوادر حقيقية وبوادر جدية كانت لمشروع ثقافي. وأعتقد المشروع الثقافي متعلق بقدر ما تضمن جملة الشروط التي يمكن لمثل هذه المشاريع أن تستمر. ولماذا لم يستطع المثقفون إلى الآن تشكيل جسد ثقافي مستقل عن الحركة السياسية؟ دائما أي مشروع بحاجة إلى جانب مادي، إلى جانب اقتصادي للمشاريع، وهذه معضلة الكرد التاريخية. المثقفون الكرد لا يستطيعون تفرغ لكتاباتهم. ترى كاتبا يعمل من الصباح إلى المساء ثم يأتي ويكتب، أنه لا يبعد نفسه عن القراءة والكتابة، ولكن هنا يستهلك كل وقته في تأمين لقمة حياته ولقمة معيشته. هذه معضلة الكرد. على سبيل المثال، محمد عبد النجاري كان يحمل شهادة الدكتوراه في الأدب الروسي، وكان موظفا في وزارة الثقافة السورية، وهو أول من حصل على رخصة نظامية لطباعة كتاب كردي في سوريا. أتذكر كان يأتي من العمل يشتري بعض سندويشات الفلافل لأسرته. كان مستأجرا بيتا ولم يستطع أن يبقى هنا بهذا الراتب الضئيل الزهيد. اضطر على الهجرة وعلى النزوح. مجمل الحركة الكردية لم تنتبه إليه أو لغيره. هناك مثقفون قادرون على تأسيس ما يمكن أن يفيدوا الثقافة الكردية، ولكن للأسف هذه مشكلة، هذه معضلة. المثقف لا يجد ما يمكن أن يعيش به، حتى نتاجه. حينما تطبع كتابا تضطر، هناك دور النشر الكردية أو الطباعة الكردية غائبة تقريبا، لا يعطيك جهدك. حتى أنت تكتب وبالتالي تسلم النتاج المالي دار، يفترض لهذا الدار أن يقدر جهدك، أو جهة أخرى أن تدعمك حتى تستمر في الكتابة وتتعمق وتصبح مؤهلا أكثر وأكثر لإنتاج شيء ذي أكثر قيمة. إصرار الحركة السياسية على هذه تبعية المثقف للسياسي، لماذا يخدم ذلك الشعب الكردي والحركة السياسية الكردية؟ هذه الرؤية قاصرة حقيقة، ودليل على أن هذا السياسي فاشل. نعم. خصائص المثقف الكردي، هل هناك خصائص نفسية ومعرفية خاصة به؟ الطابع العام الذي يتميز به المثقفون بشكل عام طبعا هي الانفعال والانفعال. الطابع العام هو الانفعال، وبالتالي يتعاملون مع جملة القضايا بانفعالية وليس بترو وبتفكير عميق. حتى أجد أحيانا مثقف
يهاجم على مثقف آخر بطريقة لا تشعر بأنه مثقف على الإطلاق أو أنه يكتب. طريقة استخدامه حتى للكلمات أو يعني للأسف. إلى أي حد استطاع المثقف الكردي أن يكون صوت مجتمعه؟ وهل استطاع في لحظة ما أن يقود هذا المجتمع؟ حتى الآن لم يبلور المثقف الكردي بنتاجاته الثقافية والفكرية، لم يستطع أن يكون شخصيته، وبالتالي لم يستطع أن يقود مجتمعه. بقي دائما رهينا للسياسي ولاتجاه سياسي، والسياسة هي كالأغنية. الأغنية الكردية هي غناء وهي قصيدة وهي تاريخ وهي كل شيء. وأيضا السياسة الكردية في هذه المرحلة أصبحت تلعب دور المثقف ودور المؤرخ ودور حتى المغني. طبعا تريد أن تربط كل الأشياء وكل حركة المجتمع به وهو قاصر، وبالتالي نحتاج إلى فكفكة أن يعود كل عنصر من هذه العناصر الذي المربوطة بالسياسي أو المرتبطة به أن تعود إلى حجم الحقيقي حتى يكون فاعلا. إذن نحن نعيد إنتاج الشمولية ذاتها، الشمولية بخصائص سياسية كردية ربما. يمكن. نعم ممكن. طبعا هذا شيء سيء. في خضم هذه الهموم أحب أن نستريح قليلا مع قصيدة شعرية، ما رأيك؟ كما تريد. لا أعرف إلا القصائد بين يدي الآن. قصيدة طبعا هذه كتبتها في السجن. أبي كيبي بدنك وكبري نكا خوين جهاتي بلند وكهي فيا قرتي لزندانكي جان سفك وك آفارو باركي هر بياني رادبي بخشان بميلا خواف دده ريان بچاوين خودشو پنجران جروجي رفدكي دار استران كفنار بكسر خود هجيني ورست كليل كدنگي خوا بسنگا زارو كان فدكي واندري كارين واند بيروز دكي درگهن ليلان وباهوزان بجرگي خوا لوان دگري ولسر ريا بيجنان تخت جنن دل جيرا رادخي ودما ايفارتي كان نيان بخور المال دجفيني لناف وان دار وكسر شينتي زارو كان دچاوين خدا بالشيف دكي ولناف شاخن دل وان رادزيني دما شفلي كردبي وبيدنگياوي جران تردبي شيار دبن دخويني دا حسبين جياني لچرخن گرمي او هم بسكرني دگرن او بخوا دبي چمك جخوزيان جيچياي تنيتي او بندواريا خود هركي لبندا با وزاروكن خوا لبندا هوالي جينا خوا دبي چيروكا آخو جياني هاتا برسين اوه كيبه جودي خراجيري كروغوت خوشكا منا او دايكا كردستانية. المجتمع كله ملعب المثقف بل الكون، وعندما تأتي فكرة الالتزام يقال بأن من خلالها يقزم المثقف، فهل تعتقد أن الالتزام كمفهوم يجب أن يزال في ظل عولمية النص؟ هناك الالتزام والعولمة. أعتقد الالتزام بالمعنى الضيق أنا ضده، أن يكون النص الأدبي في خدمة السياسي. هذا هو الالتزام. الالتزام أن تضع القضايا السياسية أولا، القضايا القومية أولا، كيفما كان هذا القومي أو هذا السياسي.
أنت لا تبحث عنه كإنسان يعتمد عليه أو كإنسان أنت تريد أن تبنيه. الالتزام، هناك سلطة سياسية، هناك جملة قضايا لمجتمع ما، وتريد أن تكون كل كتاباتك هي نشرات سياسية، نشرات سياسية. هذا الالتزام أنا ضده بالمطلق، ولكن هناك التزام آخر، وربما هذا الالتزام المفتوح على العولمة، على العالمية. على العالمية طبعا الالتزام برسالتك كإنسان في الحياة. أنت تكتب لتوجد إنسانا بروح جميلة، أنت تكتب لتجد إنسانا يسلك سلوكا جميلا في الحياة، أنت تكتب لتعيد التوازن لإنسان ما فقد التوازن تحت شروط الحياة وأعباء الحياة، أنت تريد أن تعيد التوازن إليه حتى يكون إنسانا متوازنا، وبالتالي قادرا على عمل متوازن في الحياة وفي الوجود. الالتزام بهذا المعنى أن يكون الإنسان، بناء الإنسان بكل لغزه وبكل جنونه المتفجر المنفتح على الحياة. الإنسان بطبيعته إنسان يريد أن يشرب كل جديد ويتعلم في كل لحظة ما يكمل أن يكمل إنسانيته. هنا إذا كان النص الأدبي يخدم هذا التوجه فهو التزام كبير، هو التزام، وبنفس الوقت أنت تؤكد عالميتك، لأن قضية الإنسان هي واحدة في كل أصقاع العالم. الإنسان جميع البشر يولدون وجميع البشر يموتون. هناك بين قطبي الموت والحياة هناك طبعا الكثير من الحب والكثير من العمل الإنساني. بناء الإنسان بهذا المعنى ألا تعتقد يجب أن يبدأ من القريب؟ والنص العالمي أعتقد لا يمكن أن يأتي إلا في إطار قبول هذا النص محليا. نعم. لا، هنا العولمة لا تعني أن تكتب شيئا تخص العالم حتى يكون نصك عالميا، أن تتأصل في واقعك وفي قضاياك الإنسانية. قلت أنا الإنسان لا يتجزأ، قضيته واحدة أينما كان. حينما تجد فتاة ما مثلا في جزر الهونولولو تضع المرآة أمامها والمكياج لتتمكيج، وتجد فتاة في قامشلو أو في هولير أو في آمات أو في مهابات أيضا أو في أي مدينة أخرى تضع المرآة والمكياج، فهي لغاية واحدة، أن تكون جميلة وأن تكون مقبولا من الجنس الآخر، أن تكون مرغوبة وجذابة للجنس الآخر. إذن أعني هذه هي القضايا الإنسانية. الإنسان في طبيعته واحدة، هناك الإنسان لا يتجزأ في قضاياه المصيرية، في قضاياه الوجودية. وبالتالي النص أي نص كان إذا كان يخدم إنسانا يكتشف عالمه الإنساني أكثر، وبالتالي يدفعه باتجاه المزيد من الإنتاج الإنساني في خدمة الإنسان، فهذا نص عالمي. أنت تؤسس لنص عالمي، وأنت تؤسس لإنسان يمكن أن يقبل وطنا بلا حدود، أن تكون كل الأوطان واحدة. وهذا النص هل يمكن أن يكون مقبولا في الإطار المحلي؟ هنا طبعا الأشياء الجميلة لا تستطيع أن تنكرها، أو لا تستطيع إلا أن تقبلها. فقط الجاهل والمريض يمكن أن يرفض شيئا جميلا، الجاهل أو المريض فقط. أي شيء نصا كان، معزوفة موسيقية
كتابا أي شيء جميل يصلك بلا وساطة. ولكن الكتابة ليس جمالا فقط، إنما جوهر، نقد، تحليل في العمق. هذا هو أيضا ارتباط بالنص بمعنى ما. بهذا المعنى أعتقد أن يجب أن يكون النص بداية محليا ثم ينطلق إلى العالمية بهذا المعنى. نعم، مثلا كتاب أتذكر هنا مثالا على ذلك رسول حمزتوف. رسول حمزتوف داغستان بلدي، كتب لي عن حياة داغستان وعادات شعبه وبلده. أصبح بذلك عالميا لأنه نقل تجربة هذه المجموعة البشرية في مكان ما في زمان ما إلى لغة أدبية يستسيغها كل شخص. إنها كتابة جذابة، واستطاعت أن تنقل تجربة هؤلاء البشر، وقضاياهم هي قضايا الناس التي تتعلق بالأرض، تتعلق باللغة، تتعلق بالحضارة، بالتراث، بالمستقبل. كل هذه المسائل هي عالمية. أيضا النص، إذا كان هناك نص كردي، النصوص الكردية أي نص كتابي له شروط الإبداع. إذا كان محققا شرط الإبداع الثقافي أولا كنتاج، أكيد سيكون قادرا على جذب القراء. وهذا القارئ الذي يقرأ هذا الكتاب سيتأثر به، لأنه استطاع بأفكار الكاتب وبطريقة كتابته وبطريقة أسلوبه أن يقنع قارئه بقيمه وبالتالي برؤيته وبرسالته. هذه الرؤية وهذه الرسالة المتضمنة هي للمفكر أو للكاتب الذي أنتج هذا الكتاب، نقلها إلى القارئ. ولكن المشكلة هنا نحتاج إلى لغة متفقة بين الكرد. هناك لهجات، والقراء كما متوزعون بين السياسيين متوزعون بين هؤلاء اللهجات. حتى أن شاعرا مثل شيرغو بيكس مثلا، الله يرحمه طبعا، هنا كان ضد الكتابة بالأحرف اللاتينية، كان عدوا لدودا للكتابة باللاتينية، ومصرا أن يكتب باللغة العربية بالأحرف العربية مثلا. إذن الصوران جزء مثلا يكتبون واللهجة الشمالية تكتب باللاتينية، وهناك أيضا اللهجة الكرمانجية الشمالية طبعا والصورانية، وهناك الزازية، وهناك. إذن الكرد منقسمون بين هذه اللهجات. أنت تحتاج إلى أن تخلق لغة أمة، هنا أن تكون هناك لغة كتابة يفهمها الجميع، وأن تكون هناك لغة للقراءة يفهمها الجميع. طبعا حينما نتحدث عن هذا الجانب المفروض أن تكون هناك سلطة سياسية تنتج، أو على الأقل إذا كان هناك المؤتمر القومي المزمع أن ينتج مثقفين، وبالتالي لجانا تختص بهذه الأمور وتحل هذه الأمور قبل وجود دولة أو وجود مؤسسات. علاقة الالتزام بالحرية، هل هناك تناقض بين مفهومين، أم أن الحرية شرط من شروط الالتزام فقط؟ الالتزام بأي معنى؟ الالتزام بقضايا مجتمع ما. هل يتطلب ذلك من المثقف أن يكون حرا حتى يكون هذا الالتزام كاملا وتاما ويجد في هذا الالتزام أصالته؟ الحرية والالتزام لا تتناقض. الحرية يعني ينبغي أن يكون هناك التزاما ما حتى تحقق فيه حريتك. مثلا أنت سياسي، أنت ملتزم، أنت تمارس السياسة، ولكن حتى تمارس السياسة بشكل جيد تخدم قضية شعبك
ينبغي أن تكون حرا، أن تكون حرا في نشاطك، وأن تكون حرا في رؤيتك، في نشاطك الثقافي، نشاطك السياسي، الجماهيري، أن تكون قادرا على التفاعل معهم عبر الندوات إلى آخره. الالتزام ليس نقيضا للحرية، والحرية ليست نقيضا للالتزام. أو الالتزام بقضية ما ينبغي أن يتوفر فيه أو يتوفر للملتزم فضاء من الحرية حتى ينتج شيئا يخدم العملية التطورية. أستاذ عمر، حسب اطلاعك هل تغتنى المكتبة الكردية بالشكل المناسب؟ المكتبة الكردية حقيقة ضعيفة حتى الآن. يعني هناك بوادر الكتاب، هناك كتاب بدأوا في ال10 سنوات الأخيرة ربما الكتابة، وفي أجزاء أخرى أكثر من، طبعا في كردستان العراق إذا تحدثنا هناك جهود وهناك كتاب كتبوا باللغة الكردية، ولكن في سوريا وفي تركيا حتى الآن، في كردستان سوريا وفي كردستان تركيا طبعا لظروف معينة يعرفها الجميع لم يستطع الكتاب أن يمتلكوا لغتهم أولا، الشرط الأساسي لإنتاج أي عمل أدبي أو ثقافي. ولكن لست متشائما. طبعا الباب أعتقد الآن انفتح، وهناك إرادات تحاول أن تسير بهذا الاتجاه. لماذا الشعر الجنس الأدبي الأكثر تداولا؟ هل لأنه سهل الكتابة، أم لأن الشاعر كمثقف مفعول به يلجأ إلى داخله كنوع من الهروب من مسؤوليته تجاه مجتمعه؟ سؤال لا، يعني الشعراء يكتبون، الذي يتعلم الأبجدية يكتب الشعر، لا يقول يقول أنا شاعر، هو الذي يقول أنا شاعر ويكتب شيئا يقول أنه شعر. ولكن إن طبقت المعايير، اللغة والخيال والعمق والرؤية، ترى بأنها ليست لا تصمت أمام أي مدرسة نقدية أو أي منهج نقدي، ترى أنه هزيل، وبالتالي لا يرتقى إلى هذا الجنس الأدبي. إذن هو ليس شعر، ولكن هناك محاولات شعرية من الأكثرية ساحقة، ربما لأنها الأسهل، لأن الكتابة النثرية تحتاج إلى غزارة في القراءات وبالتالي المطالعة والثقافة، وينبغي أن يكون قد امتلك على الأقل القواعد اللغوية الأساسية للكتابة. الخطيئة الكبرى في السماوات يحاول بعض البشر إسقاطها على الأرض من خلال تعامل بعض الناس مع بعضهم، كأن يعتبر بعضهم نفسه إلها ويعتبر الآخر كائنا ما على طريقة آدم، وبالتالي الخطيئة هنا على الأرض ما زالت مستمرة. هنا المثقف كيف يمكنه حل معضلة هذه الخطيئة؟ نعم، سلوك الدكتاتوريات، السلطات الدكتاتورية والقمعية هي دائما تتمثل بهذا الجانب، بمعنى تفرض على الشعوب قيما ما، هي تعيش حياة الملوك، وكل ما دونه هو عبد، وبالتالي ينبغي أن يعيشوا حياة العبودية. لا أعرف إلى أي مدى وفقت في هذا التشخيص. كذلك الأمور كما نراها على الأرض هي كذلك، نعم. تسير في هذا المجرى. نعم، هناك دائما القامع والمقموع، المشبع والجائع، هنا الغني. ما أعني دور المثقف في نعم. هذه المعضلة، في هذه الثنائيات. نحن نتاج مجتمعات، هذه المجتمعات، والمثقف هو نتاج مجتمعي أولا وأخيرا. إلى أي حد قادر أن يعيد
هذه الثنائيات إلى ثنائية معتدلة، إلى ثنائية تخدم الإنسان في مجتمعه. أعتقد أن قدرته محدودة، قدرته محدودة لأن سلاحه هو الكلمة، وسلاح الآخرين هو السلاح الناري الحديدي. أنت تقول كلمة تقتل على كلمتك، وبالتالي لأن هذه الفئة تعرف علم اليقين أن هذه الكلمة أو صاحب هذه الكلمة هو قوي، وكلمته هي نافذة وهي قادرة على لعب دور ما، وبالتالي يغتال قبل أن تتبلور كلمته لتصبح وعيا، وبالتالي تصبح هناك فئة ما على الأرض تتحرك لتنفيذ ما يمكن كسر هذه المعادلات. ونحن في سوريا وفي بلدان أخرى أيضا هذه الثنائية هي التي أوصلتنا حتى الآن إلى هذه الأزمة الكبيرة العميقة. نعم. وهنا متى يمكن للمثقف التطرق إلى الظاهرة الدينية من المنظور الثقافي والتاريخي دون أن يكفر أو يرفع على أعواد المشانق؟ طبعا في هذه المجتمعات هناك الثالوث المحرم: السياسة والدين والجنس. هذه الحقول لا تستطيع أن تقترب منها وتفكفكها أو تحللها أو تتحدث فيها كما تريد. هي مناطق، هي حقول ينبغي ألا تقترب منها، هي محرمة الاقتراب والتصوير. نعم، ممنوع الاقتراب كما لو أنها منطقة عسكرية. ثالوث المحرم. أعتقد الحياة بطبيعتها تتطور. أتذكر قبل 20 أو 25 سنة حينما كانت فتاة واحدة في قرية ما تلبس بيجامة أسفل بيجامتها عند القدم غير مربوط بمطاط. نعم، كان مفتوحا. نعم. طبعا هذه الفتاة كانوا ينظرون إليها بأنها ارتكبت عارا لأنها لم تلبس سروالا ممططا فيه مطاط. نعم، من تحت قدمها. نعم، حتى لا ينسل إلى الأعلى. نعم، أتذكر تماما فتاة تجرأت وأصبحت حكاية القرية كلها. أما الآن بعد 20-25 ربع قرن ترى بأن الأمور حتى في القرى كل الفتيات يرتدين السراويل والبناطيل، وأزياءهم تغيرت كثيرا جدا. إذن هناك تطور مجتمعي ليس بفعلنا، وأنا بفعل مجمل العلاقات الكونية والعلاقات العالمية طبعا تدفع بهذا الاتجاه، وبالتالي تتحرك، أنت تتغير من الخارج، ولكن ما نريد هو أن نتغير من الداخل، أن يصبح هذا التغيير الظاهري تغييرا داخليا أيضا. وهل تعتقد أن إدخال الصور الدينية أو مفردات النص الديني إلى النص الأدبي له فوائد أكثر من سلبياته؟ لا، أحيانا يمكن للأديب أن، وكل الأدباء طبعا لهم الحق وأن يستفيدوا من كل نص مكتوب، وطالما استعارة فكرة أو مفهوم أو قصة أخذها من أي نص ديني واستفاد منه بشكل جيد في نصه الأدبي، يمكن أن يكون له الشرعية الكاملة في ذلك. في محورنا الأخير من هذا اللقاء مع الأستاذ عمر رسول نستثير لغة المعتقل لديه ونسأله عن علاقة السجن بالإبداع على العموم. أما إذا كان للسجن أي تأثير
في الإنسان هو أولا يسقط عنه قناع الأيديولوجيا، ليس هشا مثل الأيديولوجيا في السجن، لا يشبه أي شيء في هشاشته للأيديولوجيا. الأيديولوجيا تسقط، الأيديولوجيا بوصفها وعي كاذب، هنا ليس منظومة أفكار وإنما بوصفها وعي كاذب. إذا تحرر الإنسان من الأيديولوجيا بوصفها وعيا كاذبا بالتأكيد يعود إلى حقيقته كإنسان وكفرد، ويرى الأمور تماما مجردا من أي شيء، يراها بشكل حقيقي دون أن يكون هناك غشاوة أو ضبابا بينه وبين الشيء. أي شيء ينظر إليه يظهر على حقيقته أمامه، لا مضخما ولا مقزما. وبالتالي تأثير السجن حقيقة هو مؤلم جدا، ولكن هذا الألم يصنع إذن هنا أقول حينما تتحرر من الإيديولوجيا بوصفها وعي كاذب فإنك تعود إلى إنسانيتك الحقيقية، وبالتالي يمكن أن تنظر إلى الأمور بنظرة مختلفة عن نظرة المؤدلج المريض. نعم. وهل هناك صور من معتقلك تلازمك في نصوصك؟ السجن طبعا حتى الآن أتذكر كل شيء، أتذكر حتى قرقعة الجنازير وصوت المفتاح وصوت الملاعق، حتى الآن أتذكر كل هذه التفاصيل. السجن يعلمك شيئين أساسيين: الصبر والتفاصيل. التفاصيل، وربما الحياة هي جملة من التفاصيل الدقيقة. الرجل قد لا يكون مهتما بهذا الجانب، هي عالم المرأة أكثر من عالم الرجل. المرأة هي ملكة التفاصيل، والتفاصيل هي التي تتألف منها الحياة، هي جملة من التفاصيل في النهاية تصبح كلا واحدا. أنا لا أعرف ما هي، ولكن ما هي الصور أو ما هي مدى تأثير السجن في عالمي، ولكن هناك دائما أشعر بأن بيني وبين ذاك العالم كل الأبواب مفتوحة، وكل ذاك الصمت الذي أصبح من الماضي يعيش معي في كل لحظة، وذاك الحرمان الشديد الذي حرمت منه مدى 10 سنوات في سجني. ربما كان ربيع عمري من عام 26 27 إلى 36 37. هذا هو ربيع عمر الإنسان. ربما اختفاء هذا الربيع من حياتي كإنسان يظهر بشكل أو بآخر في كتاباتي، ودائما أريد أن أعوض هذا العالم الذي فقدته في السجن. الشعور بالزمن، ماذا عنه داخل المعتقل؟ الشعور بالزمن شعور، طبعا أنت خارج الفصول، أنت خارج الفصول، وبالتالي كل الفصول هي واحدة. الزمن واحد، الزمن مثل كرة تتدحرج وأنت تتدحرج فيه، أنت ثابت والزمن متدحرج وأنت متدحرج في هذا الزمن. كتبت قصيدة صغيرة لا أعرف إذا كان بقدرتي أن أتذكرها، كلمة بالكردية طبعا. ناس نامية درجهن قرتي جبستاني چوك ودا جمع دورما بهار جمع پاشكت هاوين كتا تركن برين ما وبهيزي دلبكن هناران دباركر سال بندو ويچاوا ايدي بيناسكرن
ريشو با هيفينما. نعم. هذا جواب على سؤالك الزمن. أنا خارج الزمن. أردت أن أقول بأنني خارج الزمن من خلال هذه القصيدة، وأنني سجين، ولكن دون أن أقول شيئا عن السجن في هذه القصيدة القصيرة. أنت إنسان يكون لك أثرا حينما تكون في الحياة. أنت تتمنى، ترغب، ولكن على أرض الواقع حينما تعمل نشاطا يكون لك أثرا. أنا خارج الفصول، كل الفصول هي بعيدة عني وأنا بعيدة عنها، وبالتالي ليس لي أي أثر في الحياة. فالزمن هو مطلق في السجن، وأنت تنظر إلى كل الأمور خارج هذا المكان على أنها ليست أشياء مادية، وإنما تأخذ بعضا أسطوريا ربما لهذا الزمن تأثير فيك بهذا الاتجاه. لغتك قبل السجن وبعده بماذا تختلف؟ اللغة من حيث يعني الجانب الأدبي أم اللغة الحياتية؟ اللغة التعبيرية. كيف تستطيع أن تعبر ما بعد السجن؟ هل كنت تعبر بنفس المقاييس، بنفس الصور، بنفس التراكيب اللغوية ما قبل السجن؟ لا أبدا. اختلفت كثيرا، اختلفت في كل شيء. اختلفت أنه قبل السجن ربما كنت رومانسيا كثيرا، رومانسي كثير في كل حياتي، ولكن السجن علمني شيئا، هو أن كل ما تتمناه لا تستطيع أن تحققه بين ليلة وضحاها، وبالتالي ينبغي أن تؤسس دائما لعالم يقبل هذا الانتظار، أن تكون قادرا على الانتظار في هذه المجتمعات، وأن لا تفقد الأمل، وأن لا تفقد التوازن أيضا، أن تكون متوازنا، وأن تكون صاحب أمل كبير، أن تكون متفائلا بأن الجميل لم يأتي بعد رغم كل الهول. فأنا حقيقة بعد السجن اختلف سلوكي ونظرتي وحتى كتاباتي القليلة التي أكتبها. طبعا كان للسجن تأثير كبير في ذلك. وما زلت تؤمن بأن الجميل لم يأتي بعد؟ نعم. الإنسان مهما أوغل في الدمار وفي الخراب الروحي، فلا بد أن يستيقظ لحظة ما ويعود ليكتشف ذاته، وبالتالي يسعى لتحقيق ما فاته. مشاريعك المستقبلية ماذا تكتب الآن؟ مشاريع المستقبلية حقيقة هناك عمل أعمل عليه ترجمة. هناك كتاب لكاتب إنجليزي، كتاب كتب في عام 1834 35 بهذا الحدود، رحلات في كردستان وبلاد ما بين النهرين، في مجلدين. أنجزت المجلد الأول طبعا، والثاني قريبا إن شاء الله. طبعا هي على شكل رسائل. الكاتب ينقل إلى حكومته على شكل رسائل، على أساس هي رسائل لولده. طبعا ما رآه في الإمبراطورية الإيرانية فارسية والإمبراطورية العثمانية يحاول أن ينقل بالتفاصيل الدقيقة الأوضاع السياسية والاقتصادية والاجتماعية هاتين الإمبراطوريتين، ومن ثم أوضاعها كل من الكردي والعرب والثقافات والعادات الموجودة في ما بين النهرين. اللحظة الزمنية التي تناقش فيها هذه القضايا هي طبعا رحلته امتدت لمدة عام واحد، عام طبعا الثلث الأول من القرن 19.
في الثلث الأول من القرن التاسع، وهو كتاب حقيقة هام، لأن هذه الكتب طبعا هناك فصول تحدث عن الكرد وتحدث عن الخراب والدمار أيضا. أينما سرنا نجد الشعر نعود إليه كملجأ لخلخلات النفس. ماذا لو قرأنا قصيدة أخرى؟ باجروانية برسين 2000 دياري هفالي من عبد الكريم عمر هركول ويندي دبنابريا وانا دورو دريجده لكيش جهي سرود باجار ويران ليدكيتو لكيش باغي ليلانا بشينيا داران دريسيتو لكيش شاري بيجنا كاتشين قندان جلوم بين رونية فديديتو لكيش جواري سمي حصفان جبن جياي سردي دجميريتو ودتشدر يايان دا كلكن فقري بردديتو بيجا من هيا كارب مأز جبار سوين خوا خانيكي جترا لدشتا حسنا آفا بكم أز جعينكين هيفين خوين بلاف بخشيكي لدور بچين مأز وجكانيين ويرانيا خويا بدنگ آفا ميلي لنافرا بهركين مأز وجنگك جاء خادل جكوليلكن جنن ترى جبستو ديوارو لشكرو سنورا بدزم وبقهي نمتا. في نهاية هذا الحوار لو طلبنا منك أن تقول كلمة فماذا تقول؟ على الإنسان ألا يفقد الأمل ويسعى بكل ما يستطيع أن يحقق ذاك الأمل. أستاذ عمر رسول، شكرا على استضافتك لنا. أعزائنا مستمعي راديو هيفي اف ام، شكرا لكم. كنتم في منتدى هيفي الثقافي، وكان ضيفا عزيزا الأستاذ عمر رسول، وأنا محاورا فرحان كلش، وإلى لقاء آخر وضيف آخر.